هيا ماما تيليكوغا. سلام، صباح الخير عليكم، j'espère que راكم بخير. Alors let me show you my outfit of the day. Je sais pas اذا تبان parce que ظلمه، ماشي ظلمه parce que كحله. C'est la nouvelle collection وحبيت نوريكم على ساعة في هاد la robe. sinon ندور ليا الكاميرا، je pense هكا تبان خير. Donc voilà كيفاش جاية. Donc c'est une robe normale simple، تقدروا تلبسوها وحدها هكا que j'adore، و تقدروا تزيدوا لها هذا من فوق وتلبسوه بالطريقة اللي تحبوها. تحبوا تلبسوه هكا وتربطوه للور ولا تجيبوه croisé للقدام وفيها شوفوا طويل، mais انا نحب نلبسوه على ال côté، donc je fais ça. Like this، وحده and زوج and un joli nœud لهنا and I'm done. دخلناهم في سوقنا، شافوا معنا شوية ضوء ويعيشوا فوقنا. يا عدياني بيرو نعرفكم ديزيز. حبوا يرموك في وادي خلوا شعبك مطلوب. Malgré tout بلادي نبغيك، malgré tout بلادي نبغيك، malgré tout واش عملوا فيك l'Algérie ونموت عليك. L'Algérie mon amour، l'Algérie pour toujours، الجزائر يا ربي ديما ساكنة في قلبي. تبغين عيال صح؟ وانت بعد تبغي عيال. الواحد يوم يقرر يجيب عيال لازم يكون قد المسؤولية، مو بحيالله أنا أجيب عيال عشان المجتمع يبغي أو أهلي يضغطون علي أو أنا. ال prof تاعنا راهو late. He is late. He is late. He is late. Why? Why? اي زوج وشحال؟ زوج و 12 دقيقة. وإحنا التلاميذ نجباء دايما نجوا الأولين. Donc أنا ومريومة من تونس، ومعنا ليبيا حاضرة ولبنان. المغرب العربي كله. المغرب العربي رانا هنا، رانا نقراو. تقولوا واش رانا نقراو؟ نخليكم هنا قولوا لي زعما في فيديوكم واش رانا نقراو. عطينا ال feedback هكا. عطيني ABC. وقتاش تكره ABC؟ ABC. وش نقولوا باش نديروا ABC؟ واش تقول لماما؟ اي بصح واش what do you say؟ What do we say؟ ABCs P P P P P ABCs please ماما. ABCs please ماما. Okay. سلام سلام. Alors l'équipe رانا في pavillon تاع اكسبو دبي 2020 Algérie, تاع الجزائر تاع بلادنا. Alors on voulait vous faire une offre pour ceux qui sont intéressés de venir vivre، يعني يحبوا يجوا يعيشوا لهنا ويستقروا لهنا في دبي. رانا نديرو en ce moment comme مع l'expo on voulait marquer هذا l'événement. Donc اليوم رانا 6 اكتوبر، à partir du 6 اكتوبر كاع اللي ماركيو يحبوا يديروا une résidence، ben ils auront comme offre يربحوا le ticket يعني d'entrée تاع الشهر multiple، يعني durant un mois هذا يقدروا يدخلوا autant de fois que يحبوا. وهذا le ticket la validité تاعو 6 شهور، يبدا في اكتوبر ويخلص في مارس. C'est bien ça، اكتوبر novembre décembre janvier février حتى لمارس exactement. Donc voilà، donc تربحوا هذايا تاع شهر. Donc مرحبا بكم. Bien sûr l'offre est limitée، هذا يقدروا يدخلوا autant de fois que يحبوا. وهذا le ticket la validité تاعو 6 شهور، يبدا في اكتوبر ويخلص في مارس. C'est bien ça، اكتوبر novembre décembre janvier février حتى لمارس exactement. Donc voilà، donc تربحوا هذايا تاع شهر. Donc مرحبا بكم. Bien sûr l'offre est limitée، les premiers arrivants تاع هذا تاع الشهر هذا تاع اكتوبر. Voilà.